السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم شنو وصلني من la marque ديال كيكو من فرنسا. نتمنى بعد هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير في احوال جيدة ان شاء الله، ومرحبا بكم معايا نوريكم شنو جاني. صراحة فرحت به، واخا المهم شي حاجة قليله ولكن فرحت بها، قلت نشاركها معكم. المهم دابا غنبدا كما وريتكم في الاول ديال الفيديو. كاين هادي وصلوني البارح كيكو، كاينه هادي هما هكا كيعطوها بهاد البوشيطه ديالها، هي كما كتشوفوا. دابا بسم الله غنبدا معكم. بسم الله. اول حاجة كاين هذا، شوف هذا ال fard à joues، ها هو راه جاني في ال paquet ديالو كيفاش كيجي كما كتشوفوا، ها هو. ها هو حليتو معكم كما كتشوفوا، راه تيدير واقيلا هذا غير شي تيدير شي 18.99 اورو. انا صراحة جاوني cadeau، غير دخلت le site وشفت ال prix ديالهم، شفت. نتمنى انه يبان لكم مزيان. ها هو راه غزال كما كتشوفوا. كاين هذا غنرجعهم لل paquet ديالهم حيت كاع ما سخيت نجبدهم. شوف باقي شنو كاينه. هادي la palette حتى هي ديال الماكياج، راه كتجي على هذا الشكل هذا، هادشي كيبان لكم ولا والو. المهم كاين هادي نخليها حتى هي معاكم. ها هي كما كتشوفوا راه فيها اللوينات حتى هي زوينين. ها هي كما كتشوفوا، نتمنى انها تكون تبان لكم مزيان. شفتوا كيفاش كدايرين؟ كلهم زوينين، كاع الالوان اللي كيحتاجوا البنات كاينين فيها. انا عجبني فيها هذا اللون كما قلت لكم، انا عجبوني فيهم هاد الالوان. عجبني هذاك الابيض ولا شنو كيسموه، الصراحة راه غزال زوين بزاف. المهم كلهم الوينات زوينين، ال cadeau كيف ما كان راه كيجي زوين، كيعجبنا كاملين. نسدوها، هي راه كلهم original ديال كيكو، نتمنى انه يبانوا لكم مزيان. غنرجعوهم لل paquet ديالهم بطبيعة الحال حيت واخا هكاك مازال ما سخيتش نجبدهم. كاينه هادي الماسكارا حتى هي ديال كيكو، ديال جوج د الجواي، هادي واقيلا تدير شي 10.99 اورو ولا الله اعلم الا كان عقلين فين. ها هي. وكاينه هاد الجهة الاخرى اللي بغيتي ترقي الا بغيتي تغلظي، شفتوهم. نتمنى ان هادشي يعجبكم كما عجبني حتى انا. غنرجع حتى هي ال paquet ديالها. كاين ال gloss ديال كيكو، هذا راه معروف بالثمن ديالو، واقيلا تيدير. المهم هاد ال gloss حتى هو تيدير شي 8، حتى هو واقيلا تيدير الله ما عرفتش. المهم في المغرب تيبيعوا واقيلا بشي 150 درهم ولا اكثر. ها هو هذا هاد le couleur زويونه تبارك الله. اش من نمره هادي 104 كيكون هذا. وهذا الصراحة هذا راه غزال والله ما كيحيد، كديريه نهار كامل كيبقى. الصراحة هذا زويون، ها هو كما كتشوفوا. حتى هو غنرجعوا لل paquet ديالو. كما كتعرفوا راه فاش كتجينا شي حاجة cadeau راه كنفرحوا بها كما كانت، والله الا كما كانت. شوف باقي شنو كاين هنايا. كاين العكر، كاين هاد العكر هذا حتى هو ديال كيكو، ها هو كما كتشوفوا l'emballage ديالو حلو معكم تبارك الله. اللون ديالو راه غزال، شفتوا ما مزيت واعر، ما كيوقفش في الفم. انا جربتهم هما الاولين واعر والله الا واعرين زوين. هاد اللون عجبني كما قلت لكم، انا جربته هاد العكوره الصراحة جربتهم راه واعرين والله الا واعر. هاد اللون واعر مزيت ما كيوقفش في الفم، ماشي دوك اللي كيكونوا mat. نشوف وكاين باقي واقيلا عكر اخر هنايا، ها هو حتى هذا صراحة مازال ما درتوش، جربت هذاك واعر حتى هو. هذا هو ال paquet ديالو، هاد la couleur النمرة 3، وهذا حتى هو واقيلا النمرة 3. نشوف النمرة 2، النمرة 2 قلبتهم. هذا النمرة هذا ديالو هو هادي، وهذا ديالو هو هذا النمرة 3 حتى هو راه في ال rose اللي كيديروا هاد الالوان. شفتوا ها هو اللون ديالو، حتى هو راه كيجي غزال والله الا كيجيو كلهم زوينين. ايوا هذا هو، هذا الخير هو اللي جانا الحمد لله. المهم بلا بعدا كيتفكرك، والله يعطي الخير اللي جاب ديال cadeau اللي بغاهم الله يسهل عليه حتى هو. وهنايا راه فاش كتشريو هادشي كامل واقيلا فاش كتفوتوا واحد ال montant. كما قلت لكم واقيلا فاش كتوصل واحد ال montant كيعطوكم هادي عطوها فيها l'invitation من 29 مارس حتى ل 2 ماي. قال لك نقلبها هكا واش كتبان، المهم هكا ناقص 25% sur votre produit préféré. ها هو بالنسبة للناس اللي كاينين في فرنسا ولا شي حاجة بغاو يتقداو، يمشيو يتقداو دابا حيت دايرين هاد العرض هذا، هاد l'invitation هادي. ايوا صافي، هاد الشيء هو اللي كاين. نتمنى ان هاد الشيء اللي فرحت به حتى انا يتمنى يعجبكم، شاركته معكم حيت كنعتبركم بحال العائلة ديالي الثانيه. ونتلاقاكم في فيديو جديد ان شاء الله. خليتكم على خير.